السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. mes chers étudiants، نتمنى تكونوا في صحة جيدة إن شاء الله تعالى، في أحوال طيبة إن شاء الله، تكونوا ناشطين وبخير وعلى خير. في هذا السيونس إن شاء الله غادي نكملوا لو شابيتر اللي بديناها قبل ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. شفنا بليزيور ديتاي كونسيرنون هذا لو كور هذا، ومازال غادي نشوفوا بلوس. خليكم معايا إلى آخر الحصة إن شاء الله تعالى. إذا إلى عقلتو في لا سيونس بريسيدونت nous avons s'arrêté عند هاد لا بارتي هادي. قلنا واحد لو سينيال دوني y de t égale a cosinus de pi sur t fois t plus phi هو بيان سور ليكسبرسيون ديال y إلا كان عندي فونكسيون سينيسويدال. وقلنا كيطلب مني في ليكزارسيس نلقى بيان سور ليكسبرسيون نيميريك ديال بليزيور بارامتر. خصني نلقى من لو سينيال نجبد a سهله، تي لا بيريود سهله، وبقات لي في بيان سور شفنا بليزيور كا. في الا بدا لو سينيال من فالور ماكسيمال كتكون زيرو، بدا من فالور مينيمال كتكون هي بيان سور بي، وبدا من فالور ما هي ماكسيمال ما هي مينيمال. قلنا كنديرو كوسينوس موان 1 ديال لا فالور دو اكس سور بيان سور ا. اذا وقفنا عند هادشي هذا بالضبط ملي بدا لو سينيال ديالي كيبدا من زيرو. إلا كان لو سينيال ديالك كيبدا من زيرو، اشنو غادي ندير؟ وقفنا عند هادشي هذا، قلنا y ا تي إيكال زيرو إيكال من لو سينيال y ا تي إيكال زيرو، ها لو طون فين كيساوي زيرو، y ا تي إيكال زيرو شنو كيساوي في هاد الحالة؟ زيرو. وعوضنا في ليكسبرسيون اللي عندنا وتكلمنا عليها في لا سيونس بريسيدونت. قلنا لا بريسيون توجور كتكون عندنا بيان سور في لي زيكزارسيس. دونك هي ا كوسينوس دو بي سور تي فوا زيرو، عوضنا لو طون بزيرو بلوس في. بيان سور هاد لا سيونس اللي ميمكنش تفهمها إلا ما شتيش لا سيونس اللي قبل. هادشي علاش كنول التلاميذ يشوفوا لو كور دي لو ديبار باش يفهمني علاش كندوي. بيان دونك وصلنا هنا وقلنا في لو كا إلا بدا لو سينيال من زيرو وخدمنا بدي كونديسيون انيسيال كيف ما سميناهم في لا سيونس بريسيدونت، غادي نوصل هنا غنلقى في هي بلوز او موان بي سور 2. خصني نحدد الفو ديتيرميني واش بي سور 2 ولا موان بي سور 2. دونك قبل ما ندوز لا سويت دي ريبونس، هنا بغيت نشير واحد المسألة في الديريفي. نورمالمون عندي دو فونكسيون ديريفي، عندي باغ اكزومبل a فوا بي بريم. اش كنقول؟ نورمالمون اش كنقول؟ كنقول هي a بريم بي بلس بي بريم a. بيان سور هادشي شفتو في المات انا كنذكر ويدير. بيان دونك رد معايا البال هنا، عندي اوسي لو كوسينوس de a le tout prime, fonction a est une fonction, il y a moins a prime le sinus de a. Bien, donc علاش زوين على هاد لي فونكسيون ديال الديريفي. كاينين بليزيور فورمول ديال الديريفي، ولكن اللي كيهمنا هنا رد معايا البال ملي كطيح في لو كا ديال اللي كانت في. غنمشي معاك بشويه دقه بدقه باش تفهم شنو كندير. إلا كان عندي الكا لقيت في حقاش عندي لو سينيال بادي من زيرو، لقيت في سوا بلوس بي سور 2 ولا موان بي سور 2، قلنا il faut déterminer اسكو في ايكال بي سور 2 ولا موان بي سور 2. تري بيان. اشنو كندير باش نلقى بيان سور واش بي سور ولا موان بي سور 2؟ كندير الديريفي ديال لا فونكسيون. شنو هي لا فونكسيون اللي كنا خدامين بها؟ لا فونكسيون اللي كنا خدامين بها، وبيان سور خليت لو طابلو هنا باش يبان لك داكشي اللي كنا وصلنا عنده. توجور قلنا y ها هي كتبها لك هنايا y de t égale à a cosinus 2 pi sur t plus phi. a قلنا هو l'amplitude، t la période، t la date، و phi هو la phase à t égale 0. بيان رد معايا البال هنا. إلا قلت لك هنا y بريم، إذا قلنا إلا كان عندي بلوز أو موان بي سور 2 خاصني نمشي للفونكسيون ديالي وندير لها الديريفي. ها هي y بريم. اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا a
كوسينوس ديال 2 بي سور تي تي بلس في هادشي كامل بريم. بيان سور انا عندي هنا ا نقدر نعتبرها فونكسيون وهاد الكوسينوس كامل فونكسيون، يعني دابخي هاد ليكسبرسيون اللي قلنا اش نقول؟ نقدر نقول هي ا بريم فوا الكوسينوس ديال 2 بي سور تي تي بلس في، ياك ديريفينا ا وخلينا كوسينوس. دابا غندير الديريفي ديال الكوسينوس ا فوا لو كوسينوس ديال 2 بي سور تي فوا تي بلس في. دابا الكوسينوس هو اللي غندير ليه بريم. خدمت البرانسيب هذا تو سامبلومون. اشنو قلنا على ا؟ حنا قبيله قلنا ا هو لومبليتود ليلانغاسيون ماكسيمال، وقلنا داك لومبليتود كيكون كونستون عنده واحد العدد، شنا سوا 5 2.5 عدد. الديريفي ديال الفونكسيون ديال العدد، الديريفي ديال واحد العدد شحال كتساوي؟ زيرو. زيرو في هاد الكوسينوس زيرو، يعني التيرم كامل غادي يمشي ليك زيرو. اش غيبقى عندك؟ غيبقى عندك إيكغيك بريم، إيكغيك دو تي بريم، ياك كتساوي تو سامبلومون هي ا فوا لو كوسينوس 2 بي سور تي تي بلس في، هذا بريم. جو كخوا كاين ايفيدون هادشي هذا. رد معايا البال، الديريفي ديال الكوسينوس هي موان ا بريم سينوس ا. في هاد الحاله ا شنو هي؟ ماشي هو لومبليتود، هنا سمينا لومبليتود، هادي عطابلنا فونكسيون. هاد سيدي باش ما ندوخكش هنا نسميها اف اون فونكسيون اف، ها هي موان اف بريم. عارفين؟ يلا اذا غنقول هنا نطبق الديريفي، اش غنقول؟ غنقول هي ا خليناها وغنديريفي هادشي هذا. واحد الموان كاين، ها هو انا، حقاش قلنا كوسينوس ديريفي ديال كوسينوس هو موان، ها هو هاد الموان، هاد الموان هو هاد. هادي هي اف، اف هي هادشي كامل، يعني غنقول هي 2 بي سور تي تي بلس في بريم سينوس ديال اف نيت 2 بي sur t, t plus phi. Je répète, je crois que c'est clair, ولكن je répète. اش قلنا؟ الديريفي ديال الكوسينوس، المشتقة ديال الكوسينوس هو موان البريم ديال هذا، الديريفي ديال هذا في السينوس ديالو. هنا بدلنا اف، يعني هنا خصني نبدل اف، فوالا. بيان، إذا جينا لهنا طبقنا هاد الخاصية. برومييرمون قلنا حنا إيكغيك ها لا فونكسيون ديالنا توجور، ها هي هادي. إلا قلت هنا بريم خصني هادشي كامل نقول ليه بريم، بما أني غندير المشتقة ديال هادي يعني المشتقة ديال هادي. مزيان، إذا غنطبق هنا عندي جداء لو برودوي ديال دو فونكسيون. هادي فونكسيون، هادي أ فونكسيون بوحدها، وهادي كاملة الكوسينوس اعتبرتها فونكسيون. مزيان، إذا نطبق هادي الفونكسيون الأولى بريم في الثانية بلوس هذاك الشيء اللي ما اشتقيتش في الأول اللي هو بي، غنشتقو وغندير فوا الأولى. نفس الشيء هنا، يعني هي ا بريم في هادشي كامل في هاد الفونكسيون هادي بلوس ا في الديريفي ديال هذا. هادشي طبقت هنا بلوس ا في الديريفي ديالو، ها واحد هنا واحد بريم باش تبان لك، ها هي بريم. بيان، اذا ا قلنا امبليتود، ودابخي لا سيونس اللي فاتت قلنا لومبليتود راه نومبر، كنا كنجبدو عدد، الديريفي ديال واحد العدد في المات زيرو، وزيرو في كوسينوس زيرو، اذا هادشي كامل مشى زيرو. اش بقى ليك؟ بقى ليك غير ا في البريم ديال هذا، ها هو. مزيان، اذا دابا خصني نكون عارف ندير الديريفي ديال الكوسينوس. الديريفي ديال الكوسينوس ها هو. مزيان، اذا هي ا حطيتها هنا، والديريفي ديال الكوسينوس هو موان هادشي هذا بريم في السينوس هو ديالو، اذا هي موان هذا بريم. في الحاله اف شنو هي؟ اف هي هادي، ها هي اف وسط مال الكوسينوس. اذا هي موان هادشي بريم في السينوس ديالو هو، موان هادشي بريم في السينوس ديالو هو، في سينوس اف. بيان، معروف ان بيان سور الفاريابل في الفيزيك هو لو طون، اي حاجه من غير لو طون راه كونستون. بيان، اذا لاحظ معايا هنا، نكمل هنايا، تولي عندي إيكغيك بريم دو تي اكوا تيكال. ركز معايا مزيان، موا ا ها هي 2 بي سور تي تي بلس في، ها هي. إلا قلنا هنا نزيد لك فورمول هنايا، إلا قلنا ا بلس بي بريم، ماشي هي ا بريم بلس بي بريم، بيان سور هادشي شفتو في المات. مزيان، إذا غنجي ندير هنا عندي ها هي فونكسيون الأولى بلس فونكسيون الثانية بريم. إذا اش غنقول؟
غنقول هي 2 بي سور تي فوا تي بريم بلس في بريم. هادشي كامل في السينوس ديال 2 بي سور تي تي بلس في. هادي راه لا دات بيان سور تي. بيان، حنا شفنا بان لا فاز عدد، اما كتلقاه زيرو ولا بي سور دو ولا بي ولا 3 بي سور دو. المشتقه ديال العدد شحال تساوي؟ زيرو. اذا هادي مشات زيرو. اش قلنا في الفيزيك الفاريابل؟ الفاريابل فيزيك بيان سور هو لو طون، يعني اكس ديال الفيزيك هو لو طون. مزيان. ملي كنقولك انا في المات 2 اكس بريم عندك كونستونت فوا فاريابل، شحال كتساوي هادي؟ كتساوي 2. عارفين كتساوي 2. هي نورمالمون شنو هي؟ هي راه 2 بريم اكس بلس 2 اكس بريم. كتطبق على هادشي 2 فوا اكس. اذا 2 بريم زيرو، زيرو في اكس هي زيرو، بقات لك 2 اكس بريم، و اكس بريم هي واحد. اذا هي جوج في واحد هي جوج. مزيان. اذا اللي كيهمنا حنا شنو هي؟ هو انه ملي كيكون عندك كونستونت فوا فاريابل بريم كيبقى ليا الكونستونت. كونستونت فوا فاريابل لو تو بريم اش كيبقى ليا الكونستونت. حتى هنا عندي كونستونت فوا فاريابل لو تو بريم اش كيبقى الكونستونت. اذا اش غيبقى لي هنا؟ غتبقى لي 2 بي على تي. اذا اوتوماتيكمون y بريم اشنا هي موان ا فوا 2 بي سور تي. وهنا غيبقى لي بيان سور لو سينوس ديال 2 بي سور تي تي بلس في. بيان، كيف ما خدمنا في لا فونكسيون الاولى يعني الكوسينوس، يعني الفونكسيون ايكغاك الاولى قلنا بلا فاز كنجبدو لي كونديسيون انيسيال. حنا وصلنا لليطا ديال بلوز او موان بي سور 2، خصني نحدد واش بلوس بي سور 2 ولا موان بي سور 2. اذا كيف ما خدمنا في الاول بلي كونديسيون انيسيال، حتى ملي كدير الديريفي حقاش وصلتي لواحد ليطا درتي الديريفي انت مجبر، حتى هنا خصك تخدم بلي كونديسيون انيسيال. غتقول y بريم لوغسكو تي ايغال زيرو، ديما بلي كونديسيون انيسيال هي موان ا في 2 بي سور تي لو سينوس ديال 2 بي سور تي ا تي ايغال زيرو. نعاود هنا لو طوم زيرو فوا زيرو بلس في. بيان، هنا هادشي غيمشي ليا زيرو بيان سور. غتبقى ليا هي موان ا 2 بي سور تي فوا لو سينوس دو في. كنتمنى هادشي يكون واضح. بيان، حنا لو سينيال اللي كنا خدامين عليه هو هذا. قلنا افترضنا عطاني لو سينيال بحال هكا y اون فونكسيون دو طون. لاحظ معايا هنا y ا تي ايكال زيرو باديه من زيرو، هادشي ما ندويش عليه. ولكن ملي بدات من زيرو واش مشات في لي فالور بوزيتيف ولا لي فالور نيجاتيف؟ مشات في لي فالور بوزيتيف. اذا قال لك اسيدي ملي كيكون لو سينيال بدا من زيرو ولكن مشى في لي فالور بوزيتيف، كتكون هاد الديريفي هذا كيكون بوزيتيف. خدمنا لي كونديسيون انيسيال ها هي y ا تي ايكال زيرو، ولكن ا تي ايكال زيرو فين مشى لي لو سينيال؟ مشى لي فالور بوزيتيف، ما هبطش هنا لانه كان بامكانو يجي هنا يبدا من زيرو يهبط. لا، هو في هاد الحاله اختارناه حنا اخترناه انه مشى في لي فالور بوزيتيف. يعني غتكون البريم ياك بوزيتيف. مزيان، رد معايا البال. عندي لو نومبر الاول ها هو، وعندي لو نومبر الثاني ها هو. كنحاول نسامبليفي لو ماكسيموم بوسيبل. مزيان، هاد لو نومبر كيداير نيجاتيف. اذا باش يكون هادشي كامل بوزيتيف ما خصوش يكون هذا نيجاتيف، خاص هذا يكون نيجاتيف باش تولي عندي نيجاتيف في النيجاتيف. اذا هادشي كامل بوزيتيف. اذا اوتوماتيكمون دونك سينوس ديال في نيجاتيف، اذا في كتساوي موان بي سور 2. بهاد لا ميثود هذا باش كتلقى واش بلس بي سور 2 ولا موان بي سور 2. بيان سور هادشي هذا خصك تولي طير فيه سورتو في الالكتريسيتي وفي لا ميكانيك، غتعاودو بليزيور فوا. بيان سور ملي تعاودها مره ولا جوج يولي لك هادشي ايفيدون. بيان، هادشي غادي نكرروه غيبان لكم كلير سورتو في الالكتريسيتي. غنبداو نكرروه بزاف وغنعاودو نشوفو اوسي في لا ميكانيك. هادشي راه كلير وساهل ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. بيان، دابا سيبوزون مثلا
نفترضوا انا مسحت بادي من زيرو y اون فونكسيون دو طون، ولكن هبط مشى لي فالور نيجاتيف. اذا غدير لك العمليه كامله نفسها، غتوصل هنا غتقول لي وصلنا ل او ستاد ا تي ايكال زيرو كتساوي موان ا في 2 بي، غتلقى نفس الاعداد، نفس الشيء غتلقاه سينوس ديال في. غتقول لي بما ان لالور هنا بدا من زيرو و il tend vers des valeurs نيجاتيف، اذا y غادي تكون نيجاتيف، وهذه بيان سور نيجاتيف. اذا كيخصو يكون هذا خصو يكون بوزيتيف، بوزيتيف نيجاتيف هادشي كامل غيكون نيجاتيف. دونك غتقول لي دونك لو سينيال او لو سينوس دو في مالو هو عدد بوزيتيف، اذا في كتساوي بي بلس بي سور 2. وبهاد لا ميثود هادي نهينا جميع الحالات اللي يمكن تحط فيها في التمرين باش تلقى في لا فاز في. بيان، مانتنون غادي نمشيو نشوفو مسألة أخرى اللي هي تري امبورطونت، بارتي تري امبورطونت في هاد لو كور هذا. دوزيامون غندويو على l'état vibratoire. Bien sûr كاين دي زيكزارسيس تري امبورطون خصك تكون فاهم فيهم هاد الباساج هذا في هاد لو كور مزيان. رد معايا البال، غناخد هاد الفيغور هذا y مثلا y اون سنتيمتر، وهنا x مثلا بالمتر باغ اكزومبل. خدينا سيدي هاد لو سينيال، بيان. في لا سيونس بريسيدونت شنو قلنا كاينين دو بيريوديسيتي، كاين بيريوديسيتي سباسيال و طومبوريل. اللي كيفرق بيناتهم هو لاكس دي زابسيس. الا كان لاكس دي زابسيس بلو طون كتسمى بيريوديسيتي طومبوريل. الا كان لاكس دي زابسيس بلي ديستونس كتسمى سباسيال. اذا هنا باش عطيتك لاكس دي زابسيس بلا ديستونس بالمتر، اذا هنا كندوي على بيريوديسيتي سباسيال واللي كتسمى اوسي لا لونغور دوند. بيان، غناخد دي بوين هنا A B C D E etc. هنا هذه نسميها A بريم B بريم C بريم D بريم. هذه مثلا نسميها K، نسمي هذه M، نسمي هذه N. دونك كيف ما شفنا في لا سيونس بريسيدونت شنو قلنا؟ لا ديستونس A B هي لامدا، A B هي لامدا، واحد لامدا. لا ديستونس من A تال سي، A سي بيان سور دو لامدا. هنا بما ان هادشي بالمتر، بما ان لاكس ديزابسيس بالمتر كنتكلم على لا لونغور دوند لامبدا. لامبدا لا لونغور دوند لامبدا. بيان، A D شحال من لامدا؟ A D 3 لامدا اكسيتيرا 4 لامدا 5 لامدا. حتى اللي قلت لك اوسي ا بريم بي بريم من كرو لكرو ياك واحد لامدا، ا سي بريم 2 لامدا، ا بريم سي بريم 2 لامدا، ا بريم دي بريم 3 لامدا اكسيتيرا. عارفين هنا parmi les questions اللي كيجيو اش كيقول لك؟ كيقول لك comparer l'état vibratoire de A et D par exemple. Comparer l'état vibratoire de A et D. Premièrement, قبل ما نجاوب على la réponse على la question, pardon, رد معايا البال ملي كنقول لك انا A B 1 لامدا A C 2 لامدا اكسيتيرا. اش كتلاحظ؟ كتلاحظ ان لا ديستونس M M بريم، ديستونس M M بريم يعني ديستونس entre deux points d'une manière générale في هاد الحالة اش كتساوي؟ كتساوي واحد لو نومبر K فوا لامدا tel que K appartient à n étoile. يعني مجموعة أعداد صحيحة طبيعية غير منعدمة. يعني شنو حيدنا؟ حيدنا زيرو باش بادية من واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة ديما عدد ياك؟ دونك أونتي فاش؟ في لامدا. مزيان. إذا اش كيقول لك؟ كومباري
l'état vibratoire par exemple de A et D. هاد لي بوان ام اي ام بريم، اش كنقول لي في هاد الحاله؟ الا كانت عندي ام اي ام بريم كتساوي ك في لامدا، puisque m et m prime égale à k lambda, tel que k appartient à une étoile, tout simplement, comme vous voulez, m et m prime, les deux points vibrent en phase. Comprenez? Bien. Et donc, quelle est la réponse d'Yali Anna? Yali est comparé à et D. Qui vous dit comparer, voilà, comparer l'état vibratoire de ou là des points A et D. La réponse d'Yali c'est d'une manière mathématique. شنو خصني نقول ليه؟ نقول ليه دابخي، وهادشي غنديرو معاك في هذا الكا وانت بيان سور غاديرو ديما. دابخي لا فيغور ci-contre on a من الفيغور اش كيبان لك؟ انت بغيتي تقارن ا دي كتقول لي ا دي لا ديستونس ا دي اش كتساوي 3 لامدا 3 لامدا tel que la réponse tel que AD égale à K fois lambda. C'est-à-dire K égale à 3. K égale à 3. Appartient à N étoiles. Donc, la réponse c'est quoi? Donc, A et D vibrent en phase. اي ريبونس ماشي بهاد لا ميثود ما يتقبلش منك، خاصك تحطوا لي كامل بحال هكا. بيان، هذه مساله اخرى ركز معايا مزيان عليها، هو انه واش كاين شي عدد صغر من واحد؟ لا، قلنا ابارتيان ان ايطوال، يعني اول نومبر اونتي راه هو واحد. مزيان، وانت غادي اش كيتسمى هذه نقدر نسميها لا بروميير فيبراسيون اون فاز. وهادشي غنبغوه سورتو، هادشي غنتكلم عليه في لا سيونس بروشين ان شاء الله. ملي كيكون عندك دو ميكروفون، ياك التلامذه يعرفون اش كندوي، دو ميكروفون مع واحد ليميتور اللي هو لو بارلور في الغالب. بيان، كيقول لك اون ايلواني لو ميكروفون ام 2 بواحد لا ديستونس دوني، يعني كنبعدوه بواحد لا ديستونس دوني jusqu'au que D égale à la valeur, quelle est la distance اللي ولات بيناتهم. On obtient la troisième vibration en phase. La troisième vibration en phase. اش كتسمى هذه؟ La première vibration en phase. هذه deuxième vibration en phase. ملي كتكون K égale à 2. ملي كتكون K كتساوي 3 troisième vibration en phase. K كتساوي 4 quatrième vibration en phase, ainsi de suite. متفقين؟ مزيان. عقل معايا مزيان على هذه المسألة هذه. بيان، لاحظ معايا هنا مسألة أخرى. إلا قلنا مثلا أن لا ديستونس أ بي إيكال كا لامدا، ياك؟ لا قلنا لا ديستونس أ بي إيكال كا لامدا، سيبوزون قلنا أ بي، وهادشي خاصها تكون راد ليه البال في لي زيكزارسيس اللي باغيين شوية ديال التركيز. افترضنا أ بي كا لامدا، ياك؟ مزيان، وقلنا لا ديستونس ا بي كالامدا ما عرفناش شحال من فاز حنا. متفقين؟ لحقاش قلت لك مثلا كا كتساوي 2 غتقول لي يعني دوزيام فيبراسيون اون فاز، حنا ما عرفناش شحال من فيبراسيون اون فاز، حنا عندنا غير ا بي، ما عرفناش هاد بي ما عرفناش فين كاينه في الميليو، ما يقولهاش مثلا. المهم اش قال لك؟ المهم هو انه قال لك ا بي فيبر اون فاز. اذا لا ديستونس شحال؟ لا ديستونس كتساوي كالامدا، لا فيبراسيون اون فاز دو مانيير جينيرال كالامدا، ياك؟ ها هي ا بي، ما عرفناش شحال بيناتهم، واش بيناتهم دو فيبراسيون اون فاز، 3 فيبراسيون اون فاز، اكسيتيرا. اذا حنا ما عرفناش مزيان كالامدا، قال لي ان ا بي فيبر اون فاز وما عرفناش بالضبط، يعني نقول كالامدا غادي نبعدو بي بواحد لا ديستونس، غنلقاو
la vibration en phase اللي موراها مباشرة. إذن هاهي عندي ك لامدا، ركز معايا مزيان، ك لامدا ياك، لا فاز اللي غيجي من بعدها مباشرة، لا فيبراسيون اون فاز اللي غيجي من بعدها مباشرة، اش غتساوي؟ غتسمى ك لامدا بلس 1 بلس 1 اش؟ بلس 1 لامدا. متفقين؟ اللي غتجي موراها غتولي ك لامدا 2 لامدا، ك لامدا 3 لامدا. هادشي الا ملي كنكونو حنا ما عارفينش هاداك ك شحال كتساوي، غير واحد دو بوان بيناتهم ليتا فيبراتوار اللي بغينا نكومباريهم بجوج. جو كومبار ليتا فيبراتوار دو ا اي بي، كنلقاها بيان سور vivre en phase. مزيان. إذا لا ديستونس سيكري سو سيت فورم، ديستونس ا بي إيكال ك لامدا. لا فاز اللي كيجي من بعدها شحال زدناه؟ اللي جانا من بعدها مباشرة، شوف معايا هنا، قلنا هنا 3 لامدا. اش كيجي مورا 3 لامدا؟ جي 4 لامدا. اش جا مورا 2 لامدا؟ جا 3 لامدا. إذا ديما عندي هنا ك لامدا بلس اش، لا فاز اللي غيتبع من بعد غنزيدو 1 لامدا. إذا شحال ولات؟ غتولي 2 لامدا بلس 1 لامدا هي 3 لامدا. إذا دو مانيير جينيرال ديما عندي واحد دو بوان، واحد لا ديستونس ريبريزونت ك لامدا، لا ديستونس اللي كتجي من بعدها هي ك لامدا اللي قبل بلس 1 لامدا. وانت غادي ديما كتزيد لامدا من فاز الفاز تابع، من فيبراسيون اون فاز الفيبراسيون اون فاز كيسوي. بحال دابا هنا هادي شنو هي؟ لامدا اللي موراها 2 لامدا اللي موراها 3 لامدا. اذا اي فيبراسيون اون فاز باش دوز الفيبراسيون اون فاز اللي من وراها، متفقين؟ شحال خصها تزيد؟ خصها تزيد 1 لامدا. حتى هنا نفس الشيء. مزيان. هادي كونسيرنون لا فيبراسيون اون فاز. ميتنون غادي نشوفو هاد لي بوان ا بريم، لا ديستونس ا بريم، ا بريم. بيان. اش كتساوي؟ رد معايا البال. إلا قلنا هادي كاملة لامدا ياك، لاحظ معايا هنا، بغيت نعرف أنا كيسكو ريبريزونت هاد ديستونس ا بريم. هاهي ا بريم، شتيها من ا حتى ا بريم. دير لا بروجيكسيون هنا باش تبان ليك، ماشي هي النص ديال لامدا، هي النص. من هنا كنطالق من هنا وكنعاود نرجع للكريت ديالي شحال لامدا، لحقاش من بعد نعاودها. متفقين؟ يعني هاد البوان، هاد لي دو بوان سون ايدونتيك، وقلنا بيان سور هادي لامدا. متفقين؟ بيان. لو سينيال سو كومبورت دو لا ميم مانيير. هاد لو سينيال كيتصرف لي بنفس الطريقه، بما ان هنا ديال هبط حتى هنا هبط. اذا هاد لي دو بوان سون ايدونتيك، لي كريت سون ايدونتيك. بيان. اذا ديستونس بيناتهم لامدا. اذا من هنا غير حتى هنا شحال؟ نص لامدا. اذا هي 1 sur 2 لامدا. 1 sur 2 لامدا. ا بي بريم يعني من هنا حتى لهنا شحال كاين؟ ها لامدا شحال زدت؟ نص لامدا. عرفتين؟ إذا هي لامدا ونص. لامدا ونص هي شنو هي؟ هي 3 sur 2 لامدا. مزيان. إلا قلت لك ا سي بريم، ها لامدا 2 لامدا شحال زدنا؟ نص آخر. إذا هي 2 et demi لامدا. إذا هي 5 sur 2 لامدا. إلا قلت لك ا دي بريم، متفقين؟ لامدا 2 لامدا 3 لامدا بلس دمي لامدا، يعني شحال؟ هي 3 sur 2 هي 7. بيان سور هي 3 et demi يعني هي 7 sur 2 لا لامدا. بيان. lorsque m et m' égale à 2k plus 1 fois lambda sur 2. كيبان لك ان هنا لي ديستونس اونتر لي بوان اش كيبان لك؟ lambda sur 2 lambda sur 2 lambda sur 2 lambda sur 2 se répète. ها هي lambda sur 2. اش كاين الفوق؟ اش كاين هنا؟ كاين دي نومبر امبير، 1 3 5 7 9 11 اكسترا. عارفين؟ لو نومبر امبير شنو هو؟ هو 2k بلس 1. اذا هي 2k بلس 1 واحد لو نومبر امبير مضروب في lambda sur 2. Lorsque m et m' s'écrit sous cette forme 2k plus 1 lambda sur 2,
tel que, attention, tel que, في الحالة هذه appartient à n. On dit que les points M et M' vibrent en opposition de phase. وواحد المسألة هنا باش نتفقوا عليها، ملي كتوصل لواحد البوان دوني لا hauteur maximale l'élongation maximale هي l'amplitude كيكون ديالها البوزيسيون ديالها ماكسيمال. رد معايا البال، بما انها في القمه شنو غدير؟ اللي قلت لك عطيني ديكري لو موفمون دو بوان ا اللي عقلتو في لو كور الاول. بما انها هي في القمه يعني في لاكريت غتزيد تطلع، اللي قلت لك شنو غدير ا بارتير دو سيت انستون اش غدير ا؟ لان لو سينيال راه غادي. مثلا لو فرون هادشي غنعاود نهضر عليه ونفسر شي حويجات مهمين كنا دوينا عليهم بريسيزامون كيفاش نوظفوهم هنا في هاد لو كور. رد معايا البال، شي هاد لو فرون هادي خرجت لي من لا سورس، شكون كيبقى يطلع ويهبط؟ هو لا سورس كيما قلنا في لو ديبار ديال لا سيونس اللي فاتت. متفقين؟ دونك اللي كيبقى يطلع ويهبط موفمون فيغ لو هو موفمون فيغ لو با يعني فا اي فيان هو لا سورس. كنبقى ندير بحال هكا بليدي. اما هاد لو فرون كتبقى غاديه باش خرجت المره الاولى باش كتبقى غاديه ديما. هادي لاسبي ديالها بيان، وهادشي غادي ينفعنا في شي حوايج مهمين. لاحظ معايا هنا اللي بغيت نشير ليه هنا هو اللي قلت لك ديكري لو موفمون، ما قلتش لك اعطيني لي طابيغاتوار، ديكري لو موفمون يعني عطيني لو واش غتهبط غتطلع شنو هي لو موفمون ديالها. بويسكو هي في لاكريت بيان سور elle va descendre. صافي اذا هي هابطه. تو لي بوين اللي كاين في الكريت اش غيديروا؟ غادي يهبطوا elle descend vers le bas. تو لي بوين اللي كاين في الكرو بما انه هي اسفل النقطه اش غدير؟ غتطلع. متفقين؟ مزيان. اذا لاحظ معايا هنا هاد لي بوين مالهم من بعد هاد لانستون هادي اللي انا هنا شنو درت؟ رسمت حقا شنو قلنا ملي كانت اكس اللي عقلتو في لو كور اللي فات ملي كندوي على اكس لاكس ديزابسيس باكس بلا ديستونس كيتسمى اسبي، يعني واحد الصوره شديناها لاكور في واحد لانستون دوني انستون فيكس دوني. بيان لاحظ معايا هنا في هاد لانستون اللي خدينا حنا الصوره ديال ليماج ديال لاكور خدينا هاد بحال هكا، هادي هي ليماج يعني لاسبي. من بعد لو فرون ملي غتزيد قدام هاد لو فرون ملي غتولي هنا حتى هاد البوان هادي حتى هاد لي بوان كاملين دو ميليو ديال لاكورد اش غيديروا؟ غيزيدو قدام. فين غتولي هاد غتولي مثلا هنا، غتولي هنا، غتولي هنا، غتبدا هابطه. اذا اي بوان كاينه في لاكريت va descendre bien sûr ou les qui les creux bien sûr monte vers le haut. متفقين؟ بيان. لاحظ معايا هنا اذا هذه مع هذه عندنا ميم موفمون، هذه كتهبط وهذه كتهبط، هذه حتى هي تهبط. اذا اش عندهم؟ اشنو قلنا؟ كلهم فيف اون فاز. هادو حتى هما كلهم قلنا فيف اون فاز بلي ديستونس لقيناهم كلهم كلامدا، هذه واحد لامدا، دو لامدا، تخوا لامدا، اذا كلهم طالعين. اذا حتى لو موفمون تاع لاناليز دو موفمون كتلقاهم اي بوان اي دو بوان كيديروا نفس الموفمون راه في اون فاز. متفقين؟ هنا هاد لي بوان وحده غتهبط ولا اش غدير؟ غتطلع. متفقين؟ بيان. اذا ندير اون اوبوزيسيون de phase. Les deux points qui se comportent de manière opposée. إلا كانت وحدة طالعة الآخرى هابطة، إلا كانت الآخرى هابطة الآخر طالعة، ديما معاكسين. هذاك الشيء اش قلنا؟ en opposition de phase. إذا ملي كتكون لا ديستونس هي 2K plus 1 في لامدا sur 2 كتكون لا فيبراسيون مالها opposition de phase. مسألة هنا مهمة وبغيت نوقف عندها. ماشي فورسيمون غناخدو لي كريت بيان لي كرو، نقدر ناخدو لي بوان. لا ديستونس كان ماشي هي لامدا، دونك كان مالها ايكال 1 لامدا.
طابقين ياك لأنه قلنا من هنا لهنا هاد لي دو بوان مالهم سون ايدونتيك. السينيال هنا بدا من زيرو هبط وهنا وصل لزيرو عاود هبط، إذا من هنا لهنا راه هادي لامدا. مزيان. لا ديستونس يعني كا ان فيبر اون فاز. إلا قلت لا ديستونس كا ام هادي كان لامدا، إذا شنو هي هادي؟ نص لامدا هي 1 sur 2 lambda. إذا لي دو بوان K et M vibrent en opposition de phase. عارفين؟ يعني باش نتعلم إلا عطاني دي بوان بطبيعة الحال نقدر اناليزي. دابا مانتنون إلا قلت لك لا ديستونس AK، ورد معايا البال من هنا حتى من A حتى A بريم اش قلنا؟ من A حتى A بريم هاد لا ديستونس هادي بوحدها، هاد لا ديستونس بوحدها هي A بريم. اش كتساوي؟ قلنا هي 1 sur 2 لامدا. متفقين ياك؟ حقاش هادي لامدا وهادي غتكون نص ديال لامدا. مزيان. ولكن الا خديت انا من A حتى ل K ماشي هي النص ديال هاد النص؟ هاي إذا هي الربع، هي 1 sur 4 lambda. إذا d'après la figure la distance AK bien sûr هو le 1 quart، هو le 1 quart يعني 1 sur 4 lambda. 1 sur 4 lambda. وبيان سور هاد الكا ما عمرها تحطات في ليكزامان ناسيونال. اتونسيون. إذا بما أن لا ديستونس هي 1 sur 4 فيما يقول لك في اكزرسيس كومباري ليتا فيبراتوار دو دو بوان و كانت لا ديستونس بيناتهم هي 1 sur 4، اش كيتسماو؟ اش كنقول عليهم؟ كنقول A et K vibrent en quadrature de phase على تربيع انفطار. كيبان لك كوادراتور يعني جات من لو ان كار. كوادراتور يعني ان كار. متفقين؟ بيان. إذا شنو شفنا حنا دابا؟ كانت لامدا 2 لامدا 3 لامدا 4 لامدا اكسيتيرا vivre en phase. كانت 1 sur 2 lambda 3 sur 2 5 sur 2 يعني s'écrit sous forme de K plus 1 lambda sur 2 en opposition. كانت 1 sur 4 lambda en quadrature de phase. هادو هما لي 3 تيب اللي ممكن تلقاهم في التمارين كاملين. بيان. إذا في لا فيبراسيون اون فاز شنو كنا قلنا؟ قلنا ملي كنكون عندي 1 لامدا لا بروميير فيبراسيون اون فاز، 2 لامدا دوزيام فيبراسيون، 3 لامدا تروازيام فيبراسيون. إذا في الحالة ديال الفيبراسيون اون فاز إلا كانت 1 إلا كانت كا إيكال 1 ركز معايا مزيان، إلا كانت كا إيكال 1 قلنا لا بروميير فيبراسيون كا 1 بروميير فيبراسيون. إذا كيما قلت شي راه غادي باراليل. بروميير فيبراسيون 1 لامدا، deuxième يعني 2 deuxième 2 lambda، troisième vibration en phase 3 lambda. هنا ركز معايا مزيان اش غنسمي هنا هاد لا ديستونس سميناها 2k plus 1 في lambda sur 2 وقلنا بان هاد k appartient à n. سينيفي كوا؟ سينيفي ان راه زيرو دخلناه. ركز معايا مزيان هنا الى عوضنا k بزيرو si on remplace k par 0 2 fois 0 0 بقات لي هنا بقات لي 1 sur 2 lambda الاولى. الى عوضنا k ب 1 غتولي 2 fois 1 هي 2 plus 1 هي 3 3 sur 2 lambda الثانيه. الى عوضنا k ب 2 غتولي 2 fois 2 4 plus 1 هي 5 5 sur 2 lambda etc. اذا حتى الزيرو حتى هو انكلو في الدومين. متفقين؟ داكشي اش قلنا appartient à n. الاولى لا قلنا اصغر عدد ديال ك راه هو واحد. هنا اتونسيون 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 هنا خاصها تكون appartient à n. تري بيان. لاحظ معايا هنا هاد الحاله الاولى ملي كنلقى لا ديستونس ايكال 1 sur 2 لامدا شحال كتساوي ك؟ قلنا كتساوي 0 عوضناها ب 0 جوج في 0 هي 0 بلس 1 بقات لي 1 sur 2 لامدا. اذا 1 sur 2 لامدا c'est-à-dire que k ايكال 0. عوضنا هذه ب 1 2 fois 1 هي 2 plus 1 3 3 sur 2 لامدا يعني هنا 3 sur 2 لامدا équivalent à k égale à 1. من وراها équivalent à k égale à 2. من وراها équivalent à k égale à 3. إذا لاحظ معايا هنا اش كتسمى هذه؟ أول عدد لقيناه في لا فيبراسيون اون فاز هذه كتسمى لا بروميير فيبراسيون
en opposition de phase. علاش كتسمى la deuxième vibration en opposition de phase. وعقل على هذا الشيء مزيان لانه très très important. اش كتسمى هذه؟ la troisième vibration en opposition de phase. لاحظ معايا هنا. La première vibration en opposition de phase كتوافق لي انك كتساوي زيرو. هذه deuxième vibration en phase correspond à k égale à 1. اذا كاين واحد ديكالاج ب 1. اش ما نقصد لك هنا؟ في الحاله الاولى ملي كان عندي فيبراسيون اون فاز كنت كنقول 1 لامدا لا ديستونس تساوي ك لامدا. 1 لامدا بروميير فيبراسيون اون فاز. دوزيام فيبراسيون اون فاز كتوافق ان ك كتساوي 2. تروازيام فيبراسيون اون فاز كتوافق ان ك كتساوي 3. وانت غادي كانت ك مع لو تيرم فيبراسيون اون فاز كانوا متوافقين. ك كتساوي 1 فيبراسيون اون فاز. ك كتساوي 1 بروميير فيبراسيون اون فاز. ك كتساوي 2 deuxième vibration en phase. لا ملي كانت k égale à 0 la première vibration en opposition de phase. ملي كانت k كتساوي 1 la deuxième vibration en opposition de phase. يعني اش؟ يعني راه ils sont décalés في حاله ديال opposition de phase. يعني مثلا شكون اللي سابق؟ بيان سور سابقه l'opposition de phase. ملي كتقول k كتساوي 0 la première vibration en phase opposition de phase. يعني الا قلت لك انا مثلا في l'exercice عندي واحد دو بوين لا ديستونس بيناتهم كوريسبون au cinquième vibration en opposition de phase. cinquième vibration en opposition de phase. شحال تساوي ك؟ تساوي 4. لأنه ديما هاد l'opposition de phase سابقة ك بواحد. حنا شنو قلنا دابا هنا؟ deuxième vibration en opposition de phase. شحال كتساوي؟ ك كتساوي 1. إذا ملي نقول لك septième vibration ولا cinquième vibration en opposition de phase. غتقول لي شحال كتساوي 4. الا قلت لك 9 فيبراسيون اون اوبوزيسيون دو فاز شحال تساوي ك؟ تساوي 8. وانت غادي ديما كتشد داك التيرم اللي كيعطيك في ليكزارسيس وتنقص منه واحد. هذه في الكا ديال فيبراسيون اون اوبوزيسيون دو فاز. اون ساريت لا و بيان سور نتمنىكم انكم تستافدوا من هاد لي فيديو هادو. ولا كان شي تساؤل مرحبا. غيكونوا بليزيور لايف ان شاء الله سواء في الفيسبوك ولا في الانستغرام. وغيكونوا حتى دي فيديو ان شاء الله في يوتيوب. ما تنساوش بارطاجيو لو كونتوني ديال هاد لاشين هادي ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله والى حصه مقبله باذن الله.